السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلوا على الحبيب عليه الصلاة والسلام. خياتي واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا هانيين ناشطين واموركم رجلية ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. اهلا وسهلا ومرحبا بالمتتبعات والمتابعين خوتي وخواتاتي داخل الوطن وخارج الوطن. عواشركم مبروكة. ربي يدخل هاد شعبان ورمضان علينا وعليكم بالفرح والسرور والأمن والأعمال الصالحة إن شاء الله. بسم الله على بركة الله. هنا جيتكم تحضيرات لشهر رمضان. آه، اسمحوا لي أن صوتي شوية تعبان. هنا بديت تحضيرات رمضان، يعني بناء على طلب بعض الأخوات. كاين اللي قالوا لي علاه ما كيتحطش يعني تبع كما كيديروا صحاب القنوات، وهذا ما كان وخلاف يعني يمكن كاينين اللي كيتبعوني وكاين اللي يديو ولو فكرة من هذا الشيء اللي نحط كله. ان شاء الله تتبعوا الفيديو كامل ونتمنى تستفيدوا ولو بحاجة واحدة، لانه فيه حوايج كثيرة. وما تنسوناش اللايك والجيم فضلا وليس امرا، وجزاكم الله خيرا. بسم الله على بركة الله. بديت الحمص بليلة كاملة، قبل ليلة ماشي ليلة كاملة، وضعته قبل ليلة. وضعته في الماء، وضعت له خمارة الحلويات، وضعت له مغرفة نتاع الملح، زيت جبت الثوم. هذه الاخرى اللي بقات لي يعني من الصيف، راني شاركت معاكم نهار كنت نشري كمية لاباس بها، ودروك بدات تنبت يعني. فركتها وضعتها خلاف باتت في الماء، وفي الصباح قشرتها وربيتها. وجبت هنا نوضع لها وضعت لها راس الحانوت، وضعت لها زنجبيل مطحون، وضعت لها فلفل عكريله. وكانت عندي الهريسه يعني تمشي معاها بالبيا، يعني تحافظ عليها وتمد لها بنه، لكن انا الهريسه ما موجوداش. وضعت لها الميكسيمو نتاع فنجان نتاع زيت سانكو، وضعت لها مغرفة نتاع الملح، لأن هذا يعني أنا شاركت معكم في الأيام اللي فاتوا فيديو من فيديوهات تاع التخزين، وضعتها معكم غير كما خلصت لي عندها 3 شهور. صدقوني والو ما نحطوهاش حتى في الثلاجة وما تروح ما تجي يعني من لأن نوضعوا لها الزيت بكمية لا باس بها. هنا ها هو وضعت لها الزيت وقلت لكم، وضعت لها الملح، وضعت لها راس الحانوت، وضعت لها فلفل عكري، وضعت لها الزنجبيل لانه صحي. وانا خلطتها مليح مليح. وجبت انا العلب نتاعي هذوك نتاع السجاج، ها هما عقمتهم يعني نتاع الحميصه ونتاع المايونيز. عقمتهم وضعت لهم قطره نتاع الخل، نخليهم يغليو حتى يروحوا الميكروبات اللي فيهم كامل. غسلتهم، ها هما غسلت يعني العلب نتاعي كاملين، لان الفيديو جاني طويل نقصت منه قد ما تقريبا فيديو كامل نحيته. وهنا من بعد ما شاحوا عقمتهم قلت لكم، بعد ما نشفوا مليح مليح قطرة ما لازمش تبقى فيهم. وضعت لها الزيت في نوضع الزيت لتحت، ونوضع عليها نص كمية، ونزيد نوضع الزيت، ونزيد نوضع الكمية الثانية يعني، ونزيد نوضع الزيت على الفم نتاع العلبة، ونغطيهم بهذا، ونغطيها بهذا بابي فيلم يعني، ونغلقها مليح مليح ما يدخلش فيها الهواء. ورجعتهم اكوطي. كملنا من الثوم، زيد جبت هنا البصل وجبت قشرته، يعني هذا خلاف هذا ماشي لرمضان، يعني انا كل اسبوع نعمل هكا، يعني اسبوع حتى ل10 ايام وخلاف ما يروح ما يجي. وضعت قشرت الخضر وحده، وقشرت يعني الحب وحده. هذا الخضر نوضعوه مع الخضرة يعني مع لاصوب، نوضعوه مع هكا. وهذاك اللي يكون تاع الحب مع لي باط، مع لي باط يعني يمشي لنا هذا. خلاف قشرته وقطعته، وحتى هو نوضع له الزيت، هو ما نوضع له والو يعني الزيت فقط.
ونوضعو في العلبة، خلاف نوضع له من تحت ومن فوق الزيت ونغلقو مليح يعني، أما نوضعو لا في المجمد لا والو، يعني لمدة أسبوع، هذا ما يطولناش. البصل ما نطولوش به، أنا يعني في كل أسبوع نخدم هاكا كمية. وهادو كنا المرأة العاملة ولا المرأة اللي تكون عندها وليدات صغار وتكون يعني وقتها ما يكونش ورا بعضه، يعني تكون هي تحضر في العشاء ووليدها ولا بنتها يبكيو ولا هكا. هنا الجزر نتاعي بعد قشرته، الجزر خلاف يعني ضروري نخزنوه، دروك راهو كيتا نتاعو ومن الفوق كيشرف. الأحسن يعني نخزنوه خضر ولا نخزنوه هكا طايب. أنا جبت باش نخدم المصيدوان وباش نخدم العصائر، هذا واش يعني طيبت كمية صغيرة. هنا قطعته مكعبات، هذا المصيدوان إن شاء الله إلى شهر رمضان المبارك إن شاء الله. وجبت هادو لي كيس نتاع الثلاجة، يعني غاليين شوية، هادو الوحدة ب25 مية، يعني 2500، زوج ب5000. ها هو قطعتها وزيد طيبت المايونيز. طيبت المايونيز سمحولي. طيبت البيتراف نتاعي غليته يعني، وهادو كامل أنا ما وضعت لهمش الملح، بدون ملح، لأن يمكن نحتاجهم في العصائر، لهذا غليتهم بدون ملح. ونوضعهم في هاد وحتى يبردوا مليح مليح. ونوضعهم في هاد الكيس نتاع خاص بالمجمد. جبت خلاف حبات نتاع البرتقال، انا يعني العاده ما نخدمهاش هكا، كاين اللي نصحوني يعني اعملها، وحبيت نجربها اول مره صراحه، اول مره نقيتها هكا وحابه نوضعها بالقشور. انا يعني يجيني القشور مر، وكاين اللي قالوا لي يجي بنين، حبيت نجرب هذه. انا خدمت معكم في الفيديو السابق المركزات نتاعي نتاع البرتقال ونتاع الليمون وحضرتهم يعني. هنا ها هما هادو التحضيرات يعني اللي حضرتهم في هذا اليوم، وضعتهم في المجمد هادو الليله. هنا الصباح جبت الحمص نتاعي، نقيته وغسلته وقسمت النص وضعته يطيب، والنص خليته يعني نجمدو هكا مش طايب، لان اللي نطيبه مع اللحم هكا مع المقطعه ولا نخدم الشخشوخه ولا يعني نوضعه مع اللحم تدينا وقت في الطياب، نوضعه خضر. واللي نعمله مع يعني الطواجن ولا نعمل قوريات هكا، قريات اللحم نبغى نوضع معاهم حاجة تكون خفيفة يكون طيب. هنا جبت مكيل بالكاس، لأن كاين أخوات الصغيرات اللي يعني ما يعرفوش الميز باه تعمل هكا الشخشوخ، ولا العائلة الصغيرة يعني العائلة في البيت، كيل كاس هكا وضعتهم كل كاس نوضعه في نص ساشي، نحيزهم من بعضهم باكي نجبد تجيني سهلة. وهنا في المرحلة هذه خلاف زيد جبت التمر نتاعي اللي نجمدها، يعني علاه ما رايحاش، يعني هي ما رايحاش تخلص لنا من الأسواق، ولكن هما عندهم يدخلوها البراد نتاع التخزين نتاعهم ويجبدوها كتخسر. يعني الأحسن هنا أنا هاد اللي تكون طيبة مليح نوضعها في المجمد، واللي تكون شادة روحها نوضعها من تحت. وهادو هما التحضيرات نتاعي لشهر رمضان المبارك. عندي ها هو هادو اللي خدمتهم معاكم، البيتراف، عندي البرتقال، عندي الجزر، ها هو البرتقال اللي عملته هذا يعني قبل ليلة، وهادو اللي خدمتهم الخطرة اللي فاتت خدمتهم معاكم يعني. ها هما جبت حبيت نوري لكم يعني واش لأن البرتقال من الفوق حتى يبقى يعني يوصل 50,000 70,000 حتى للصيف هذه، يعني أنا ماشي غير لرمضان، البرتقال ماشي غير لرمضان برك. ها هي الحميصة نتاعي كيفاش درتها، هذه اللي طيبتها راهي طايبة الزبدة يعني حتى عدات لي في الطياب. وهنا عندي حبيبات عنب للتزيين هكا، نخدمو بهم لا سالاد فروي، ولا نخدم يعني تحلية ونزين بها العنب الكحل. التمر ها هي عندي كمية لاباس بها ما شاء الله. كل شيء نقيته يعني وضعته في الكيس هكا. يعني الأحسن اللي عندها العلب، أنا العلب ما موجودينش عندي، لهذا يعني في العلب أحسن. هنا ها هو البصل نتاعي اللي خدمته، الثوم، هادو هما التحضيرات نتاعي. جبت هاد المنظمة نوضع فيها، هنا بديت نوضع في هاد
يعني الخضرة نتاعي، ولكن من بعد لقيت البرتقال عندي كمية لا بأس بها، حبيت نوضع البرتقال والليمون مع بعضاهم، ونوضع الخضرة هاذيك مع بعضها، لهنا حبيت نستويهم هكا ونوضعهم في المجمد يعني. وهنا هاد التحضيرات يعني أنا مازال شوية نزيد حوايج يعني اللي نحتاجهم ضروريا ويعاونوني ويخلوني نربح وقت يعني في بزاف الحوايج هادو ضروريا ونلقاوهم جاهزين، نلقاوهم يعني كأنه عاونتك وحدة معاك. هادو قلنا لكم التحضيرات الأغلبية اللي تكون وحدة. وهنا نقول لكم مع السلامة وملكات الخير في فيديو آخر.